بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم في هذه الليلة صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أهلا ومرحبا بكم أيها الشباب الطيبون. إذن خلصنا في الفيديو السابق الهيت انجن وخلصنا معها 3 مسائل بسيطة. بقي علينا هاتان الأداتان الريفرجريتورز والهيت بامبس، ونفس المبدأ بأتبعه في عملية الشرح. بنعرف أول شيء ونقول لك أن الريفرجريتورز الثلاجات والهيت بامبس المضخات الحرارية هذه جديدة عليك are devices that receives work، بينما الهيت انجن يا شباب إيش كانت تستقبل؟ كانت تستقبل هيت وتنتج work. الآن هذه الأدوات receives work من أجل ماذا؟ in order to transfer heat from low temperature reservoir إلى high temperature reservoir. طيب نبغى شرح. أهو الرسمة ذي حلوة، جبتها لك من أحد المراجع. هذا هو الوضع الطبيعي أو التشريح للثلاجة. فيه كومبريسور وراء الثلاجة اللي عندك في البيت، وفيه ما يسمى بالكوندنسر اللي هي الأنابيب الطالعة النازلة هذه اللي في ظهر الثلاجة أو في خلف الثلاجة. وأيضا في عندك مبادل حراري فين؟ في الفريزر وفي الجدران الجانبية للثلاجة ما تشوفها مغطاة. طيب إحنا نبغى نوريك كيف تمثل هذه الثلاجة بالرمز عندنا هنا في الثيرمو. كالمعتاد نحب الرموز ونحب الغموض احنا هنا في الثيرمو. الثلاجة المسكينة هذه كلها يمثلونها أو يرسمونها يا ولدي بدائرة كما ترى، ويحطون جواها يا REF يعني ريفرجريتر أو هيت بامب. طيب يلا نشوف إيش الخصائص حقتها. والله ما تفرق كثير عن خصائص الهيت انجن. أولا it operates on a cycle، لكن عكس السايكل الخاصة بالهيت انجن. لاحظ تتجه عكس عقارب الساعة، بينما الهيت انجن كانت ايش؟ يعني مع او في اتجاه عقارب الساعة. بمعنى اهو evaporator، compressor، condenser، وبعدين الثروتلينج فالف هذا. طيب وماذا ايضا؟ قال لك it extracts heat from low temperature reservoir، تستخرج الهيت من low temperature reservoir عند TL، وهذا هو رمز low temperature reservoir. والكيو ال لازم تحطها هنا. واللو تمبريتشر ريزرفوار في حالة الثلاجة هو الفريزر أو الفراغ الداخلي للثلاجة اللي موجود فيه الطعام الخاص فيك. طيب هل ممكن فعلا يطلع الانرجي من لو تمبريتشر ريزرفوار إلى هاي تمبريتشر ريزرفوار؟ قال لك لا، لابد من تدخل خارجي. This is done by work done on the compressor، وهو ما تراه الآن done on the compressor، يعني لازم نزود الكمبرسور ب certain work. وماذا أيضا؟ قال لك it rejects the remaining waste heat to a high temperature reservoir. وين هو الهاي temperature reservoir؟ قال لك هذا هو. اوكي، الهاي temperature reservoir يشكل بالنسبة للثلاجة هواء المطبخ الدافئ، وهذا هو الرمز الخاص فيه. والكيو اتش كما ترى ممثلة بهذه الطريقة. طيب أنا بعرف كمية الورك هذا بكل بساطة. تطبق الفيرست لو أو الانرجي بالانس على الريفرجريتور سايكل وتحط الباوندري وتقول الآن أجد أن كيو ال تدخل إلى الريفرجريتور سايكل بينما كانت تخرج في حالة الهيت انجن. إذا كيو ال بتكون إيش؟ بوزيتيف هنا. واجد ان كميه اللي هي كيو اتش هنا تلفظ الى الهاي تمبريتشر ريزرفوار، فلازم احط ماينس واقفل القوس واحط ماينس هنا اللي هي اصيله موجوده في الانرجي بالانس. بعدين الورك هنا it is done on the compressor فيعتبر نيجاتيف، فنحط ماينس ساين هنا. ماينس في ماينس ببلس. طيب اذا بلس دبليو، ولا تنسى دلتا يو هنا ان نبدا من النقطه معينه ونرجع لحد نفس النقطه، فدلتا يو او دلتا اتش او دلتا اس سايكلز دائما بصفر لانها نفس النقطه. طيب على بركه الله اهو خليناها بزيرو زي ما انت شايف. والورك هذا هو، وجبنا الكيو اتش هنا على اليمين صارت بوزيتيف،
وجبنا الكيو ال هنا صارت ايش؟ نيجاتيف. اذا كما تلاحظ عزيزي الطالب ان كمية الورك هنا الفورمولا في حالة الريفريجريتر مثلها مثل الهيت انجن. طيب كنا في حالة الهيت انجن جبنا الافشنسي من أجل قياس أداء الهيت انجن. الآن نحن بحاجة إلى برضو معادلة نقيس بها أداء الريفريجريتر. هنا يسمونها الكوفيشنت اوف بيرفورمانس. الكوفيشنت اوف بيرفورمانس. ولك أن تستغرب لماذا لم يقولوا الافشنسي اوف ريفريجريتر مثلا؟ قال لك الكوفيشنت اوف بيرفورمانس فور ريفريجريتر. قال لك لأنه بيكون أكبر من الواحد، وجرت العادة في الليترشر عندنا ان الافشنسي تكون اقل من الواحد دائما، فبما انه معامل الاداء هنا اكبر من الواحد ما سموه افشنسي، سموه COP اللي هو coefficient of performance، ويحطون R بالنسبة للثلاجات. هذا في مراجع كثيرة، وفي مرجعكم يا ابناء الطلاب اللي مع موران يسميها بيتا، تساوي الشيء اللي نعرفه desired output على required input. والآن يا أبناء الطلاب قولوا لي ما هو الديزايرد اوتبوت في حالة الثلاجة من خلال الشرح الذي أعطيتكم إياه؟ يلا فكروا. طبعا بعطيكم فترة وغلطتوا في أو جزء منكم غلط في الإجابة، لكن الصحيح هو أن الديزاير اوتبوت بالنسبة للثلاجة هو كمية الهيت التي تستخرجها من الطعام البارد الموجود في الثلاجة. إذا نواصل. الديزاير اوتبوت الآن هو كيو ال يا شباب، هو كيو ال، والريكوايرد انبوت هو الورك. تمام، هو الورك. طيب ايش رايكم استبدل الدبليو ان الآن بايش؟ بكيو اتش ماينس كيو ال. ممكن يا استاذ. اهي شلنا الدبليو وحطينا كيو اتش ماينس كيو ال. طيب ما رأيكم دام فضلكم اشيل الكيو ال من البسط واحطها في مقام المقام؟ ممكن اهو قسمنا البسط على كيو ال وحنقسم المقام على كيو ال، فيصير عندي هنا كيو اتش على كيو ال وكيو ال على كيو ال بواحد. جميل جدا. هذه مختلفة المعادلات هذه يا شباب؟ لا يا أستاذ، هي نفس المعادلة. طيب إيش تستخدمون فيها؟ أنت قلت لنا سابقا أن كل واحدة بحسب المعطيات، وإذا قدرنا نحفظها كلها جيد، أو نكتفي بإيش؟ بالأولى هذه. طيب كما قلت لكم سابقا في حالة الهيت انجن دائما هناك هيت انجنز ايديال، والآن عندي ريفريجريترز ايديال وهيت بامبس ايديال، نسميها الكارنوت ريفريجريتور. سترون في آخر الشابتر إن شاء الله تعالى أن الكيو اتش على الكيو ال هي تي اتش على تي ال، فمعامل أداء الريفريجريتور اللي هي ايديال هذه هي الصيغة. طيب الآن بقي عندنا الهيت بامب. الهيت بامب ليست جهازا آخر، بل هو نفس المبدأ. وأقرب مثال للهيت بامب مع الريفريجريتور مع بعض هو مكيف الشباك الذي في غرفتك إن كان عندك مثله. ومكيف الشباك يا شباب في أنواع منه، حار وبارد. في الشتاء تحطوه على الحار، وفي الصيف تخليه على البارد. هذا هو. دعنا الآن نتخيل أننا في الشتاء ونضع الزر على الحار، فكيف سيكون الأداء؟ هو يا ابناء الطلاب. معقولة؟ إيه نعم. بس اللي حيحصل الآن في حالة الكوفيشنت اوف بيرفورمانس بالنسبة للهيت بامب هو ما هو الديزايرد اوتبوت وما هو الريكوايرد انبوت. أحب أقول لكم أنه هدفنا في الشتاء هو أن نتدفأ، صح ولا لا؟ إذن كيو اتش هي الديزايرد اوتبوت. وما هو الريكوايرد انبوت؟ والله الورك اللي جاي من الجدار، من سلك الكهرب الذي يغذي الكمبريسور الخاص بالمكيف. هذا هو الديزايرد اوتبوت في حالة الهيت بامب. قبل ما أواصل وأخلص الفورمولا هذه، كأني بأحد الشباب عبد الرحمن العيدي هناك على اليسار يقول يا دكتور أنا ماني متخيل كيف ممكن تجيب كيو ال من اللو تمبريتشر ريزرفوار اللي هو حسب شرحك في احد الفيديوهات السابقة قبل 5 سنوات هو الشارع البارد. أليس الشارع البارد 5 مئوي أو حتى 2 مئوي أو حتى 0 مئوي؟ فكيف يمكن أن نأخذ منه هيتا؟ أيوة أحسنت يا عبد الرحمن، سؤالك جيد. الآن ارجع الآن لحد هنا.
هذا الخط اللي انت شايفه، ودعني اكبره لكم شوية، ايوه هذا هو الفريون. فإذا ما مر الفريون عبر الثروتلينج فالف الخانق هذا تنخفض درجة حرارته وأيضا ينخفض ضغطه إلى أن يصبح الحرارة -10 -15 -18 مئوي. -15 -10 هذه أخفض بكثير بالنسبة للشارع. الشارع الآن اللي حرارته 2 و3 في الشتاء القارس يعتبر ساخن بالنسبة للفريون. فما الذي يحصل؟ تنتقل الحرارة من الشارع البارد في حسك إلى الفريون الأبرد بل الأكثر برودة. تمام يا عبد الرحمن؟ تمام يا أستاذ. طيب نرجع الآن، يلا. إذن الديزايرد اوتبوت هو الكيو اتش والريكوايرد انبوت هو الورك. دعونا نسوي زي ما سوينا فوق، نستبدل الورك بايش؟ بكيو اتش ماينس كيو ال من هنا، ثم دعونا نقسم البسط والمقام على كيو اتش. ممكن اهو قسمنا البسط على كيو اتش صار عندي 1، ولما اقسم المقام حيصير عندي كيو اتش على كيو اتش ب1 ناقص ايش؟ كيو ال على كيو اتش. قارن يا بني بين المعادلات هذه الخاصة بالريفرجريتر والمعادلات هذه الخاصة بالهيت بامب، لانك لازم تحفظها ولا تلخبط لي في الفاينل. طيب later on we will see that if the heat pump is an ideal one وتسمى كارنوت heat pump then نستبدل الكيو ال على الكيو اتش بايش؟ بتي ال على تي اتش. طيب احنا الان بحاجة الى تطبيق على الثلاث معادلات هذه او الثلاث معادلات اللي فوق. عندي لكم مسألتين كما ترون، الأولى على الثلاجة والثانية على الهيت بامب. طبعا هو في الأولى قال إيش؟ قال اير كونديشنر يعني المكيف تقدر تعتبره أنه ثلاجة، نفس التصميم، نفس السيكونس، نفس التسلسل إلى آخره. يقول لك an air conditioner removes heat steadily from a house بمعدل 750 كيلو جول لكل منت. لازم تحدد هل هذه كيو ال ولا كيو اتش. يقول لك removes heat from a house at a rate of 750 كيلو جول لكل منت while drawing electric power at a rate of 6 كيلو واط. أيوة. طيب قبل ما نطالع في الأسئلة حقته مباشرة ترسم لي الرسمة هذه، وطبعا this is an actual engine، ما قال ideal ولا قال لي كارنوت سايكل، وبالتالي تحكم هالقوانين الخاصة بالاكتوال انجن اللي في الشريحة السابقة. طيب الآن لما يقول removes heat معناته انه يقصد كيو ال 750 كيلو جول لكل دقيقة، هذه الكيو ال، والباور ريت اوف 6 كيلو واط معناته انه ايش؟ اتس ذا ورك. اوكي الدن على الثلاجة او على الاي سي. هنا نقدر بس احنا نحط ار اي اف يعني الريفرجريتر او الاير كونديشنينج. قال لك اوجد السي او بي اوف ذس كونديشنر و the rate of heat transfer to the outside air يعني QH. طيب عشان اجيب السي او بي او البيتا التعريف هو QL على الدبليو. QL اعطاني اياها ب 750 كيلو جول لكل منت. اذا تبغون نحولها الى واط عن طريق القسمة على 60 تصبح 12.5 كيلو واط. ارجع اقسم 12.5 على 6 اللي هو الورك، احصل على معامل اداء مقداره 2.08. اوكي طيب كيف اجيب انا وياكم الكيو اتش؟ حتقول لي بكل بساطة تسوي الانرجي بالانس على السايكل كلها، ونعرف احنا انه النتيجة تكون كيو دوت اتش ماينس كيو ال حتساوي دبليو دوت. خذ الكيو دوت ال على اليمين اهو هي موجودة، والورك اعرفه من اول، اجمع الاثنين تحصل على 18.5 كيلو واط. سهلة جدا جدا، وتقدر تحلها كمان باكثر من طريقة، جربها في الفراغ هذا. نروح الآن إلى الإكزامبل الثاني على الهيت بامب. يقول لك هيت بامب with a COP of 2.5، أيوة أعطاني السي او بي هنا معامل الأداء اللي هو البيتا، supplies energy to a house at a rate of 60,000 كيلو جول لكل ساعة. لاحظوا وقال supply energy to a house، يعني أهو الهدف من الهيت بامب هو تسخين الهاوس اللي هو كيو اتش الآن. تمام.
طيب والسي او بي باثنين ونص. يقول لك اوجد الالكتريك باور درون باي ذا هيت بامب، يعني الكتريك باور يبغى الدبليو دوت هنا، طبعا سامحونا ما في دوت هنا ولا دوت هنا ولا دوت هنا، مشي حالك. طيب واوجد الريت اوف هيت ابزوربشن فروم ذا اوتسايد اير، يعني من هنا، اوكي، اللي هو الريزرفوار السفلي البارد. انت مباشرة تقول عشان اجيب الكتريك باور اشوف وين احصل الكتريك باور، احصلها في السي او بي حق الهيت بامب، اوكي، او البيتا الخاص بالهيت بامب، كيو دوت اتش الان على دبليو دوت. طيب الان الالكتريك باور اقدر اكتبها بهذه الطريقة، دبليو دوت حتساوي الكيو اتش على 2.5، والكيو اتش اعطاني اياها ب60,000 كيلو جول لكل اور، إذا يطلع الورك 24,000 كيلو جول لكل ساعة. تمام. إذا تبغى تقسم على 3600 ثانية يطلع لك بالوات 6.67 كيلو وات. طيب سألك السؤال الثاني the rate of heat absorption from the outside air، يعني يبغى كيو ال هنا، هذه عادية تطبق ايش الانرجي بالانس، وتجيب الكيو ال على اليمين والدبليو على اليسار زي ما انت شايف، وتعوض الكيو دوت اتش بكم ب60,000 والدبليو دوت ب24,000، قبل شوي انت جبتها، يطلع لك كم 36,000 كيلو جول بير اور. زي ما انتم شايفين المسائل هذه سهلة جدا، وعادة نحطها في مالتيبل تشويس بروبلمز في الامتحان النهائي، واحتمال انه بعض المدرسين يصنع من هذه المسائل مسائل ضخمة كبيرة. سويت لها ايضا في نهاية الشابتر مجموعة من المسائل تتدربون عليها. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.